السلام عليكم متابعينا الاوفياء. هذا النهار الصراحة عندنا لكم واحد المفاجاة لكم وللبنات. جبت الخدامه، حرمت عليهم ما يشوفوش هذه المفاجاة بتاتا حتى نشوفوها ان شاء الله مع المتتبعين. قلنا لكم كيفاش جات الدار ديالها، وقولوا مبروك حفصه، اكيد غتكون فرحانة ليها، ورشيده حتى هي غتعجب بداك ال design اللي محطوط. دابا خصنا بعدا نوصيو العشاء ديالنا. المهم نهضروا في واحد الموضوع الصراحة وخاطر نشوف خاطر. احسن صدمة من بعدا كرشو عاد شي حاجة اخرى. عرفتي هاد النهار شنو غتشوفوا المتتبعين؟ التالي الدار، اقسم بالله الا غتقلب سفها عليها، واخا غتكون شوية الروينه، ولكن البنات غيصبروا معنا. هاد الدار نبدلوا لها ال design، هادشي ملي غتشوفوها غتحمقكم الصراحه، غتقولوا احسن تغيير درتوه. déjà شرحت لكم، وان شاء الله يا ربي تشوفوا ان شاء الله شنو درنا. نتمنى الله سبحانه وتعالى يشوفوا داكشي. ان شاء الله. جميلة. شوفوا الجميله. زيدوا اختي رشيده، بسم الله. اختي رشيده، هذاك الموضوع غادي نطويوه، غادي نعاودو نهضروا عليه. واحد الانسان تبارك الله عليه اللي كنفتخروا به، اقسم بالله التربية الرشيدة هنا الا كنحسبها واحد الانسان بحال شي مدرسه وكنتعلموا منها الحياء، الحشمه، التواضع، النصيحه، انسانه يعني شوف قالك الانسان قالك سيماهم على وجوههم. bon في هادشي اللي كتشوف واحد الانسان تبارك الله عليها، يعني داكشي من الاصل ديالها، وتبارك الله هادشي خير دليل على خوتها ومونتها والوالد الله يرحمه اللي كانت عنده واحد السمعة اللي هي كبيرة في البلاد. حسن. اسيدي. شنو تسمى اخي حسن في الجميع؟ تما الكامينه، طلبوا مني الكامينه، تنصاوب الكامينه، غادي تشوف بالحماس. عندك ضيعنا اللحم حسن صاحبي، شنو بالعشق. الله سيدي تندير لكم شي كاميله هبيله بالفلوس البارح. عندك السي حسن هذا النهار. هادشي ها هو اخويا، الفلوس البارح 3 شهور. العادة متابعين صافي حسن. اش غنقول لكم، كيدخل من برا كيهز الدراع ديال الفول، مي كتجي sac قصبور ومعدن جايو من الفيرما. الربيع عاوتاني دراع صافي. يلاه اللحم اللي تنشري أنا. يلاه اللحم. اشنو عندكم؟ اشنو شكون تتهضروا؟ واش الكامينه حلوة ديالي ولا لا؟ لا والله. كتجي زوينة صراحة الله والله. غتصوروا النهار على الوالد، على تيتيش، على ياسين، وشكون الاخر اللي كاين؟ مغيبين هما، مغيبين. بين واحد الغرض ما. غائبة. ما شاء الله يخديوه. مفاجاة الربيع ديالي. المفاجأة الصراحة. صافي. ماشي لاباس عليك؟ الحمد لله. ماشي الفلوس. لا لا. شي يقولوا غندير فلوسك وغادي ندير لك وغادي نرجع. اقسم معايا لا شوف. تجي عرفت الموضوع، الموضوع، شوف شوف شوف. داكشي ديالك غنديه لك. صافي ماشي، شوف اسمعي، ذاك الموضوع خلينا ان شاء الله يا ربي تشوفوا معنا ان شاء الله المفاجاة اللي جاية في الطريق وعما قريب ان شاء الله، وغادي تلفوا من الجميع الناس اللي كيقولوا دير احسن ديالو فعلوا ترك، ما الناس اللي كيبغيونا تيثيقوا فينا. الحمد لله كرشنا ما معمرها حتى حاجة. نظرك الحسن، دابا حنا غنهضروا في الواقع، ما غنجيوش لا من جهة الحسن ولا من جهتنا حنا ولا من جهة الدراري ولا من جهة العرايسات. واش حنا غنشوفوا المضرة على روسنا وغادي نسكتوا؟ راه ما يمكنش. يا بنات راه ديالي. طبيعي، راه حتى واحد ما كياخذ الحق ديال الاخر ابدا، ما كايناش هادي في هذا الوقت بعدا، في هذا الزمان اللي باش رانا فيه. باش نطمئنوا الناس اكثر، والله الا تنفضلوا نكتبوا عليهم كلشي باش يحسوا براسهم في واحد الامان ويحسوا براسهم راه تيعطيو واحد الحاجة اللي ربما الحمد لله غادي يطمئنوا على مستقبل وليداتهم وهذا. حتى حنا خويا ما عمرنا غنخلوكم، ما عمرنا غيصدرنا منا شي حاجة خايبة ابدا. هذاك راه كيبقى غير خمس الدنيا كما كيقولوا. انا حاليا ديك الدار يا عبد الرحيم، عرفتي شحال ديال الملايين دازوني يديا باش بنيتها؟ صايب هادي وريقل هادي وتعامل سير خلص مول الكامي وخلص مول الكلاك، خلص البناي تقريبا 10 مليون وزيادة، وسير جيب السلعة وخلص مول الحديد ب 5 مليون. هذيك الدار تقريبا ما يقارب واحد 40 مليون وفوق داس على هادي وحساب والمسائل نحطوها الحمد لله في المسائل ديالها، وما عمرنا شي ريال ديال الواحد ما نديش، اقسم بالله. كنا بيناتنا هذاك الشيء ديال كاع ما تخليش حتى نخبعوا على يدينا. وما نطمعوا لا في كاد ولا والو، الناس نخدموا حنا خوتنا الحمد لله، باش شفنا الخوت ديالنا بخير هذه الحياة. وهذيك راه هي الخاوه الكامبو. اقسم لكم. صافي، الخاوه ساهله. 10 ريال، 400 ريال، بعض المرات نرد عليه تنعطي السيد تقريبا مليون ونص، مليون نرد لك 400، تندير ناقص 400، راه دايسه عندي ديك 400. واسمع احسن. الخاوه الخاوه ما تتسنى ما تتباع. الخاوه خاي حسن عندها واحد الرمز كبير. اللي عارف قيمة الخاوه، اللي ما عارفش مسكين، اش غنقول لك، راه مرفوع عليه. وان في النار. وان في النار هي تنهضر. سالينا. واش ما حسناش المتابعين. الربيع ديالي حاشو من الفيرما هكاك هو ما حاول. واش باغي تاكل شي حاجة خضر؟ والله الا جبنا كاع غيسير راسك، يعني ما خصنا الربيع ديالك حسن راسك، ما خصنا الزريعه ديالك حسن، يلاه يلاه. الله يحفظك اختي حنان، لك مرتاحة معنا حنان؟ مرتاح. عمرنا اختي قلنا لك حيله؟ لا. عمرنا اختي قلنا لك شي هضره ما تعجبكش؟ لا. عمرنا هضرنا لك شي هضره اللي غتخص لك خاطر؟ لا. باش نتعامل معك بحال خوتك، الاحترام التام. الحمد لله، وهذا الشيء اللي كاين، ياك اختي الحاج؟ صراحة تقال راه اليوم الدنيا والدار الاخرى. خدامه. الله يسهل عليك، كمل الدبلوم ديالك بحال اللي قالت مع خوتك. هاد الايامات راه تمارة صراحه، عندها stage، و stage كيكون في الكراجات ديال الميكانيك، وكتكون خدمة وكتكون شحال هادي ما شفتوش دابا انا معنا. طويل لابسه السبرديله طولتني. أيه، خويا. تنبان عملاق حداكم والله القسم. المهم اختي رشيده، هذا النهار بدينا البارتما ديالها باش نجيوكم صراحه، داك التغيير اللي كنا هضرنا لكم ديك النهار طبقناه هذا النهار. خبارك وجايين انا تغييرات. غنطلع، يلا غنطلع غنشوف بحالي بحال. وشوفوا ردوا عليا. بسم الله. كاملين. Les femmes d'abord، اسبق هي النساء. بسم الله وتوكلنا على الله وعلى بركة الله. فين هي الفرقوشيه ديالي؟ راه مع عمو حليمة. ديال معايا، ديال معايا. كتنقي عمو حليمة الفوش. ديال معايا الفرقوشيه. معايا الاولى هي. شوف، غادي نحاول واحد القضية غنديرها ما كتعجبش درجه، ردي البال، غنحط. الحسن الحسن غير كيبغي يخلف يدير هكا الحسن ورجع لنا. بسم الله، يلا زيدي على هذا. الغبرة عليا يقدر. غبرة غبرة بصح. بنتي غتشوف المشروع الجديد. وشاي. بنتي غتاكل شنو كنت دابا التالي، شديت واحد اللقمة ديال الشكلاط. مالك هربتها من هنا، والله الا صيفتها لسيدي عندي، دابا راه 3 ايام ولا راها في سيدي عندي، ما بغيتش نخليها بحكم الغبرة وهي عندها الحساسيه، واخا صراحة ما عندهاش الحساسية ديال الغبرة ولكن نتفاداو، عندها الحساسية ديال الزيتون. صراحة الله، هاد الوقيته مالك كتكون صراحة كيخصها يعني تقابليها في هذا الوقيته، خصها دير ال bavette ديالها، خصها. غادي تجيب ال bavette ديالها باش نمشيو لها مغاس. هي غتخرج مسكينه في هذا العطلة. بسم الله رشيد الله. شوفوا المتابعين، هانتوما الغبرة باش تشوفوا. ايوا نساليو ان شاء الله. هذه ما نهضرش عليها، مازال كيما هي، كما كتعرفوا الاول مازال. انت اليوم ان شاء الله نطلعوا دوك الزبالة ان شاء الله ندخلوهم باش ما يتفرقوش. نعرفوا دابا ديك الصبي. حنان. ما تعولوش عليا. حنان ما بقيتش. اشعلوا الضوء فوق راسي ديال الصح والصح، نحاول نشعلوا الضوء بعدا باش ندخلوا. بسم الله، شغلوا الضوء. الحنان المهندس اللي عنده دار. أوه. والله العظيم المتابعين. يا الضوء دابا هذه راه الحكمة كما تشوف انا كتبين. صراحة يا ولا ال séjour واسع. ولا في الدار بحال زادت فيها شوية. والله الا. لا، ممنوع يتحلوا هادوك مطلقين عليهم السواد. هذه ان شاء الله غطيح غتحيد هاد الضوء هذا، غنشدو كما هو، غنحولو لهنا. هنا. هاد ال partie هادي بالضبط، يعني دخلات هي هاد الغرفة اللي كتكون على حساب الليل، ملي تيجي الانسان تيكون الظلام عنده في عينيه، وكما كتشوف هادي غتسد. سدات. صافي، دابا غادي نسالو ان شاء الله رشيده ال séjour حتى دابا شنو قداش على ال séjour قدو قداش، والدري اللي خدام عندنا راه دار jour، راه رطبو من برا، بقى غير من الداخل. هادي غتحيد هاد الصور هذا كما هضرنا لتحت، غنزلو حتى لهنا وغيمشي غدا ان شاء الله، الدري غيخدم فيها رشيده، دابا صافي القضية غتجي غزاله شديت احسن. هذا ان شاء الله يا ربي عندي وحده من الجوج، واليوم غادي تقول لنا شنو كاين، واش نديرو هنا زربيه، ديك الزربيه زليج، اولا نجيبو هاد الزليج وهاد الزليج ونركبو هنا ونهنيو راسنا. باش نديرو زربيه غنقطعها تما حتى لهنايا بلامون، ونجيب ديك الزربيه وغادي نحطها، هذا غيبدا فيه الحجر ان شاء الله يا ربي، داك البلاصة الحجر حنا هنايا. هذا مازال غيزيد يطيح، هذا القادوس كندير الطواليت حاشاكم، غنقطعو من اليوم نديرو قطايه، وهذا غنديرو له الديبان. واش نديروهم سكة؟ عقلوا معايا انا نقطة بنقطة باش تقولوا لنا شنو كاين. الزربيه رقم واحد في التشاور معكم البنات وكلكم. المهم المتابعين، دابا خليو رشيده كاع تعطي، ماشي مشكل. والله الا المتابعين ديالنا، الصراحة كان عندي واحد الحلم انه الباب ما يبقاش في هذه البلاصة، حيت كان كيتحل في ال séjour وكيجي ال séjour بحال ناقص، يعني نص واحد منه. هانتوما كانوا من هنا واحد. شوف دابا اختلفين بزاف تبارك الله، وكانت الفكرة الصراحة ولقيت الحسن صراحة في جنبي وعاوني. صراحة اي حاجة تنقولها لهم كلهم، ياسين الحسن، تنقول لهم بغيت نبدل هادي وبغيت ندير هادي، كيقول لهم موافقة، غير هي كل حاجة كتجي في وقتها، يعني ما يمكنش الحاجة غدير كلشي. راه صراحة هاد الدار شريناها بالعشق وشريناها بواحد الثمن اللي هو خيالي، ولكن ضروري ملي كتدخل شي دار واخا ومبنيه على اليد، والسيد اللي كان بانيها بانيها الراس وماشي زعما راه الصح. والله الا البارح قالوا الخدامة الحسن، قالوا له خويا العفو، ما عرفناش باش بنا هاد السيد هاد الدار تبارك الله. ويلي ملي كتدخلي. ضروري كيبان لك شي تغيير، كل واحد والذوق ديالو. السيد اللي كان هنايا كان الذوق ديالو هو هذا، حنا عاوتاني عندنا اراء اخرين. المهم ديك الميضه البلدية ما كانت نافعة، ما كنستافدوش منها كاع. قلنا ليه ما لا نحيدوها ويكون عندنا هنا vasque. كانت غيجي هنا vasque. كانت الدار مسدودة بداك الدوش صراحه. vasque ديال يدين، وهنا دوش، والدخله كتجي مع نيشان، كتجي كتشوف في ال vasque نيشان، والباب غتبقى تحل الدوش هكا، يعني هذه ديال الدوش ما بقاش يبان. وهنا ولات تيسع تبارك باش نبقاو في الله. الدوش بعدا، الباب ديال الدوش غيتحيد، واش بغيتو داك اللي يبقى ولا نديرو ديال الالومنيوم؟ لا، بغينا ديال الالومنيوم. برافو عليك. علاش؟ لان الخشب اللي كيتقاس بالماء كيتنفخ مع المدة تيرشا، صافي، يعني بشحال ما بقيتي غتبدلو. الحاجة الثانية اللي غنقول لكم، هذه الرقم واحد. الحاجة الثانيه، الفوقاني بغيت نديرو كامل، غير واش نديرو سكة جهة تكون fixe وجهه كتمشي وتجي، او لا نديرو كيتحل هكا باش الواحد يقدر يدخل، تيتحل مثلا هكا بحال تيتحل. حتى سكة راه كبير غيدخل. ياك. غيدخل. ونديرو كامل الناس. ديروا سكه. صح. ديروا في واحد الجهة غتغطى، مابقاش تحل، ولا جهة وحده اللي غديروا الحسن في ال couleur ديال الشراجم في ال marron، ودير سكة بحال الشراجم نيشان ديال. مرحبا اختي رشيده، خلاص هذا القادوس ديال الربح حاشاكم غادي يمشي ليه وغادي تقطع على الحد ديالو وغادير له غطايه هنا. واش نديرو زليج عادي ولا نديرو حجر؟ ديال الزليج حجر، ديالو الحجر. الحجر يكون في ال marron، والصباغه ديال الدار غتكون كلها في البيض باش تعطي واحد الاضاءة في الدار. وملي غتكون داك الحجر في ال marron غيعطي عاوتاني غتهرس الدار. غتهرس الدار. نديرو في ال marron احسن ياك؟ آه. صافي، برافو عليكم. إن شاء الله. هنا شي نديرو واحد واحد جوج ديال les spots مثلا هنايا. هنا غدير جوج، اي بغيتي دير، انا في نظري غير هاد كاينين جوج هنا صافي. وجوج بارك هنا. الله، نديرو غير بركة. زواقه عادية بحال هذيك راهي فوق. بحال هذيك غتجي هنا. صافي، حيت اصلا غتكون بورا ديال المراية على حساب الانسان اللي بغا يغسل وجهه ولا كذا ولا يحك سنيناتو. الحاجة الثانيه، واش نديرو زربيه هنا ولا نديرو زليج بحال هذا؟ حنا غنتشاوروا مع المتابعين. قلنا المتابعين زربيه، يعني كتكون واحد جليجه complet وحده كتكون بحال شكل زربيه، يعني شفناهم بزاف في المواقع التواصل. يعني الا بغيتو نديروها نديروها، حنا صراحة عجبتنا، ولكن حتى الاراء ديالكم كتهمنا بزاف. كاينين الناس اللي كيتفرجوا فينا كيكونوا يعني تجربة. مختصين في الديكورات ومختصين في شحال من حاجه، يعني عندهم تجربه احسن منا. يعني ديك الزربيه غتجي نيشان حتى صافي، ردوا علينا الخبر. الحاجة الثالثه، باش نمشي معكم الطريقه، واش هادو يتحيدوا داروا راسهم الخامة ولا يتحيدوا كاع في مرة؟ لا، تحيد كاع كاملة. ياك. over. تحيد كامله، حتى الا بغيتي دير شي جليسه هكا بال fauteuil غتكون ديك التكايه ديال ال fauteuil. هذه راه ما نافعة حتى بحاجه، يعني ما عندها حتى شي دور. طيب. طيح. هكذا واش نديرو لكم ديال تركيا ولا نردوا الباب العادي ديالنا؟ ديرونا تركيا خويا، خويا تركيا، حنا نديرو شي تركيا، شي ديال امريكا، شي كوزينه امريكا، شي. زين يا سيدي، مرة تجمع مع راسهم صاحبي. ما بقيناش رشيده، قلنا لها ما بقيناش بغينا داك الحيط اللي قال لي داك الطار هنايا، بغينا نهدمو الكوزينة كاملة المشاهدين. السواقة اللي ديال الكوزينة ما هاد السواقة اللي جينا نحيدوها فيها. لا لا، ما نحيدوهاش الصراحه، فيها تكلفة كبيرة المتابعين. اللي غنحيدو غير هذا ال potager، وغيكون هذا الرخام غيكون ان شاء الله في الكحل. وعلى شوية. وغيجي يعني غير الصندوق، لا داعي للبني بحال هذا، راه مبني بالسيما وبالياجور من الداخل. هانتوما تشوفوا راه مبني. هاد المرة غنشطبو كلشي، غتجي الكوزينة غتحط، غتركب في les vis وغتحط عليها خامة في الكحل، صافي يكفي. يعني ماشي حتى هذا راه غير بحال الابيض تقريبا، ماشي شي حاجة اللي هي زعما. غنديرو غير الضو ان شاء الله مزيان، يكونوا الضو الاضاءة مزيان. صافي، هذا ما كانش. نقدروا الا زعما على الكوزينه، نقدروا زعما الكوزينة مثلا الوسط نصوروا فيها، ماشي يكون تغيير، غادي تكون في واحد اللون وغادي تكون في واحد اللون مثلا مزيان. مزيان. ايوا صافي، يعني الا خليتو وحده باش نعرفوا واحد الكوزينة الرشيدة واحد الكوزينة الوسط عند الناس واحد. هذا الا جيتي تحيد لتحت وهنا هاد الجليج ديال الله خصك فيه نص شي حاجة، وغطول حتى في الخدمه، يعني خصك واحد 3 شهور ولا وانت غير في الاصلاح. دابا شوف، باش دابا الناس هنايا عندنا وتصوروا دابا هنا في الرش، والتلفازه غتجي خلاص في الوسط، ما غتجيش هنا دابا في الجنب، غتجي هنا في الوسط. غنديرو مركز هو هذا، وراكم جالسين هنا دابا، وهذا وهذا محلول. محلول. هذا غيكون ديال الضياف، نديرو ديك ممنوع المرور. باش نكون ديك انترنت. خايف حدك تما. خويا اتبرع مع راسك، راه الدنيا فايته، الانسان دار شي دار يتبرع فيها ويعيش مزيان. ملي كيجيو كترون هنا شوية جابوا. حنا عاوتاني كنعرفوا القوانين، ماشي بالضرورة انك دير قي في الهي ولا، حنا عارفين الصالون خصو يبقى نقي ومتول في المناسبات، في الاعياد، في وعندنا تبارك الله هذا راه صالون هذا. دابا غيولي ال séjour مقاد ان شاء الله يا ربي، غيولي صالون زوين، وعندنا بيت الكلاس راه هو هذاك، بيت الدريه هو هذا، بيت النعاس هو متيسع، الكوزينة بالبالون ان شاء الله يرجع design جديد، عندنا دوش وعندنا باص ان شاء الله غيكون ان شاء الله اخر ما يكون. برطمة على حاجة اللي بغيت نقول لكم، واش ال vasque كنديروه vasque اللي كيتباع نركبوه direct او لا. نديرو داك ال vasque اللي كيتخدم؟ لا، هذوك اللي كيتشراو كيكونوا ما صحاح، انا بالنسبة لا لي والو، راه عن نفسي شرينا الثمن ولكن ما صدقش. انا كان الدار اللي كانت عندنا الاولى اللي فين كاينه دابا فاطمة الزهراء، عندنا ال vasque هنايا، صراحة بناو هذه الضاله التحتانيه وجابوا حطوا الرخامه من الفوق وداروا داك لافابو اللي كيتباع نيت، والبيبان راه كيكون صندوق وكيتخشى تما وعنده البيبان ديالو. هادشي اللي بغينا هذا نديرو. ال design هذا اللي غنحطوه راه واش نديروه بلاصة نديرو كي داك الخشب؟ لا، الخشب. يجي زوين يعني. مع الليل. الخشب، وهنا ان شاء الله غتشوف. شرطية رشيده وبغينا شي هنا غيكون واحد الديكور، هنا راه غتكون شي تفريشه، يعني التفريشه غتجي هكا، وهنا غيجي واحد الديكور وواحد الطبيله والتلفازه في الوسط ديالها. احسن. يعني ما غاتش تستافدش من الفراش ديالها تحت التلفازه. غير التلفازه. ولكن بحال السفلي بزاف تحت الفراش، لو يعيش شي واحد تاكلو مازال عليوه شوية باش عليوه غتعطيك مشوفه حتى الليل. ايه غتعلى، ولكن غيكون واحد عاوتاني الديكور ديال بغات داك البيفي اللي كيكون عاوتاني تحت يكون مع التلفازه وهذا، فهمتي، داك الجزء اللي يجي زوين. غادي يجي حسن. انت غيجي ال fauteuil هكا هكا ايه لهي، وهنا غتبقى ديك اللعيبة. حتى اتساع تدخل. غيبقى اتساع بزاف. غيبقى اتساع. ولا يجي شي chariot ولا شي حاجه، شي حاجه. دابا انتم شفتوا تبارك الله كي جات هادشي، ودابا حنا نمشيو دابا باش غيبان لكم. باش يفهم الانسان، حيت ال fauteuil غيجي يتفرج راه عريض حتى لهنا غيجي. هاكا. اذا هذه يعني هذه اللي غتبقى ديال التلفازه. ولكن التلفازه غترجع لكم للخنت، هو ما يشوفوش لك، ما غاتيكونش في المنتصف. ماشي بالضرورة تكون التلفازه كبار الصالون. صافي ماشي صافي، يلا دابا جيو تشوفوا ان شاء الله يا ربي التغيير باش يبان لكم التغيير، راكم خلاص عارفين على كلشي. غير بالنسبة للمتتبعين الجدد باش غادي عرفتي حمقاتني انا. بنتي هذه نطلعها ونديها معايا ونمشي معاها. فركوشه ديالي، فركوشه ديالي، كيجا ديالي وديال بابا، الله يخليكم. كيقول لك المشاهدين، كيقول لي وانا خرجت وعندك كتضربيها، ايوا عندك كتضربيها، انا خرجت. كضربيها ملي ما كانش. شوفوا دابا الدار هذه كيفاش معوقه هنا، نشعلوا الضوء اختي، ها دابا دخلي هنايا يا انا شي حيه شي دابا تصور انا design، شو ديك جات معدوله كي جات. ديال الفرق الصراحه. ايوا الضوء. كاين فرق كبير. شي جلسه هذه معوقه راه مازال. دابا الصراحة راه هذه ها انتم. كاين فرق صراحة كبير. شي دخلي هنايا وهذيك اللي هي وهذه هنا. الحيطة. ما كاينش ال vasque، باش تغسلي يديك ما كاينش هنا ال vasque، تصوري يكون فيها 124 متر ولا 125 متر ما فيهاش ال vasque. بصح كاينه. شوية bizarre. كاس الموس. انا حاجة وحده اللي مازال نسال معكم فيها، ربما ما فاتتش راسي، هي التلفازه ديروا لنا الديكور، قلت انا غتجيكم التلفازه كاملة complète تجيكم خطيرة. نيوا نشوفوا. مازال ما مقتنعش. هادشي سبحان الله العظيم بحال دابا خصنا نشوفوا. تقدر دير الديكور عاد الساعة. تقدر دير شي ديكور تجيك خطيرة. عاوتاني هابط ما هذا واخا ما يوصلوش الضوء راه séjour محلول over. لا لا، ما يحتاجش. شاد الضوء من الكوزينة. خلاص. عرفتي كيجيكم داك الديكور هنا، واو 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 واو. mais غنفتحو الحيوط غيبان لينا. وجيكم داك الديكور هنا خطير. ولكن الديكور واحد الحاجة صايب من هنا ومن هنا. لا، بقى الدور التلفازه. غتبقى الدور. غادي تبقى الدور اللي يتفرج، وغادي تكون جالسة هنا تفرجي هنايا. داكشي اللي بقى جالسة هنايا وتاكلي وكتفرجي وكذا، وملي يجيوك الضيف عرفتي يقولوا لي الاتجاه. هكاك واخا. احسن حاجة. كاين واحد الديكور كما قلتي كتكون التلفازه من القدام ومن اللور ديالها باش كيكون شي لعيب، كيكون شي الزجاج ديال الحوت ولا شي حاجة، شي ديكور هكا باش ما كاينش معيبة ملي كدور مثلا تتفرج على شي هضوه تتلفت عليه، ما كاينش معيبة من بصح برافو عليك. هو كيجي غير ديكور ماشي حوت ديال بصح، لا غير لا ديكور. لا حوت غتسبح. الحاج غيقتلوا الدراري في النهار وبقى يجيب. الشيء الخوت تبارك الله، داك الديكور اللي دار ياسين مع الاخت الجوال ما نهضروش عليه الصراحة ديال الشارع. وان شاء الله الا قدرنا نخدموا شي ديكور هنا ماشي التلفازه غتزيد زيان ديال بصح، ولكن ما يبقاوش over. حطوا التلفازه تحط. يلاه شوفوا حسن دابا شنو وجد، شنو بالكم الجلسة؟ ان شاء الله الجلسة ان شاء الله. شو دابا هذه كيفاش شاطرة براسها وما كنستعملوش، سبحان الله العظيم كاع ومقجوجه الدار. من تحيات الفوق بانت الدار واسعة وتحيد هاد الحيط، تحيد من الفوق. صافي مزيان. بارك الله صراحة. ايوا ان شاء الله يا ربي. وهاد البيبان ان شاء الله تا هما راه غيتبدلوا، نبداو البيبان نشوفوا ال chantier كيفاش غيجي، ملي غنبدلوهم من بعد ان شاء الله يا ربي غندوزو وهاد البيبان ان شاء الله موجود فين غيمشيو، ان شاء الله موجود فين غيمشيو ان شاء الله. ان شاء الله مازال. يعني مشيتي شابعاتهم الصراحة واحد ال design. انا الصراحة يعني ما جاوناش مع سميتو هادو بغاو يديروا مع داك ال marron وما مشيتيش بغاتهم ديك الساعة ان شاء الله يا ربي اللي طاحنا جانا ديك الساعة نقدموهم حنا كهدية. ان شاء الله يا رب. ماذا بينا نبقاو فرص بحال هكا باش نعملوا بعضياتنا. شوفوا حسن شنو دابا في العشاء. ان شاء الله. انا نوفر لكم الدوق، سيروا خذوا راحتكم مع الكاميرا ديالكم. يلا الحسن زيد، يلا حسن محمد كيف غادا اختي مع العمل؟ كيف مشيتي المعاناة؟ المعاناة. انا مسكينه دازت عليها البيئة فاش كتجي عمري بلا كريز. عندكم شهر حنا 15. بقات لنا نيتي هاد السيمانة، بقات لنا يومين نكملوا ما شاء الله. ايوا اختي الله يسهل عليكم، الله يعاونك ان شاء الله يا ربي شي خديمه، وان شاء الله تاخذي الدبلوم ديالك. باقي لك عام اخر ياك حنان؟ عامين. ايوا كما كتشوفوا الانسان راه كيتقاتل في هذا الزمان الا ما ديما قريتي. ساليتي الفوت. ال séjour هو اللي تيجيني كامل مضمون هنا في هذا تيجلس هذا هكا تي الصفار ديما السفليه ما كنسخاش منه. ها هي. كنت سدو عليا ما نوضش واحد ساعتين ونوض. هذا ما تبيع مشيتي هاد النهار تقدرت لنا ان شاء الله من الفوق باش نسدو دوك البيبان من الغبرة ان شاء الله ديال البيوت. صراحة عمليا احسن من دوك الجفايف. ونغلفوا الخشب ان شاء الله بالسلوفان باش ما يتكرفصلناش ان شاء الله يا ربي. المهم راه تقدرت لنا ميكات هادو ان شاء الله الطبالي حيت ما كيدخلوناش للبيوت، خصهم يديمونطاو عاد يدخلوا ان شاء الله. المهم غدا ان شاء الله نغلفوا كلشي ونبدلو ان شاء الله يا ربي. والكراج تبارك الله دابا باش تعرفوا الدار عرفتي فيها واحد المميز زوين، الكراج بوحديتو، كوزينه تبارك الله زوينة كبيرة. كبيرة نيشان. هادي الا جاني شي réclamation وحديش الصالون لا قدو ال séjour شوف. انا راضية مثل المتابعين هنا كنعس غير هنا في هذا البيت. صراحة سديت البيبان كلشي، طلقت كلشي ودرت دوك بحال هادو نيت درتهم باش ما تدخلش الغبرة. الساعة وسيقوا داركم وجمعوها ان شاء الله، وراه نفرشوها كاملة ان شاء الله ربي، غنتسكاو التفريشي كاملة ما نجيوش مع ال retard. ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. نشوفوا حسن شي دابا الناس سي حنان كنشكروك. كنشكروك على حنان ما كاين عزيزه وغاليه والله خاصة. لا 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 خاصة. تليفون كيصوني. لا كيصوني نجي نشوف معاك. افين وصلتي يا حسن؟ ويلي حسن. واش ندير جلبانه ولا بلاش؟ صافي. ندير لكم غير الفول. اخويا ما بغيتش لا الا جبانه. كلتو الفول اليوم تبقى مزيرين. ما بغيتش لا جلبانه لا فول. ما بغيتش اخويا صافي. اجي لهنا نهضر معاك قدام المتابعين. سمعيني، راني غادي نشدك وغادي نتهلا فيك بالمعقول بالخير. لا الله يستر ودي الله الا ضربت كيسخطوا علينا المتابعين كلهم نخرجوا من هنا. لا لا يخطيهم صراحة. صراحة. هادشي السي حسن درتي ما جاتش معاك هادشي السي حسن، ما كنطيبوا لهم الكاميرا باش ما يضربوش هما تماما المتابعين. صراحة والله العظيم المتابعين دابا 10 سنين ديال العشرة راه ماشي قليله، 10 سنين راه ماشي غير غير هذا عهد ماشي هذا. والله لا كنتي معايا غير في العمرة ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. لا لا لبيك اللهم لبيك. داك الراس اللي كتقول له الراس كيدير راسي سالي يهبط. والله العظيم المتابعين معاهم العمرة وميتي ال permis. ان شاء الله غادي واش دارت؟ غير نستوبي دابا كي قال غير ستوبي دابا تنجي. والله خويا حسن فرحنا بكم ان شاء الله وناس نمشيو للعمرة. ذبيحة ذبيحة. حتى اختي راشدة ان شاء الله وامي عمي ايماء تكون الحاج حسن الحاج حسن. تخليونا ان شاء الله هنا نتكلفوا. الحاج حسن بوقطايه. الدراري بكل ما تبدلنا من حتى حاجة ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله. الله يخطيكم عليا. صراحة اعطاني ربي واحد العائلة اللي كتشرفني وكتشرف العائلة ديالي صراحة. الله والله العظيم المتابعين انا راه ما كنعرفش نكذب، ما كنعرفش ننافق. راه اللي في قلبي على لساني، والله الا كنفتخر بهم حيت عائلتي، اقسم بالله ولا لا يخطيهم عليا واحد واحد، راه من الصغير. قال لك من صار على الدرب وصل. إن شاء الانسان الله. اللي شوية الصبر، شوية الكفاح. شوفي، الانسان في اي ميدان كيصبر يوصل. يوصل إن شاء والله العظيم الانسان غير ما يكونش يعني ما يقراش وما الحمد لله يا ربي. السوق اللي غيحكم فيك. وما نقويش، ما تجيش مال الدراري. واش ما تعشاوش هنا الوالدة؟ 14 خبزه صاحبي، نحسبها عليك الا ما جاوش. صافي، تباتوا سيدي هدي ولا تباتوا هنا معنا؟ يجوا يباتوا مع الكوكوط هنا يتصفوا. ملي تكونوا جايين جيو ديو معكم شوية العشاء للوالد باش ما يسخطش علينا. كثر حسن العشاء هنا، جيو ديروا شوية العشاء. يا حنان، خصك تحسب لنا عشان غادي نجيب لك حماس بالضبط باش نصبر من يديك. لا مسكينه هاد 16. ان شاء ان الله. شاء الله راه بزاف د الحوايج عندنا مع حنان ان شاء الله. حتى هي ان شاء الله. دابا حنان راه تجمعوا لها ثلاثة الحوايج في خطره. وجي ال permis جيب لنا يجي ان شاء وهي الله. غير دابا حنان عندها ال permis، باش تعاونك حنان. عندها الزواج كيخطبوها الناس، وعندها ديبلوم. من هي اللي تختار المتابعين؟ قالت لي واحد النهار: وياك وياك عباد الله، داخلين الراس، ما عرفت واش نتزوج باش نكمل الدبلوم. ها حنان، ديري يوم كامل. ما حنا وحده بوحده، كملي ديبلوم ديالك ان شاء الله. إن شاء الله. وان شاء الله عاوتاني غتبداي ان شاء الله في ال permis ديالك وتاخديه. ديك الساعة جا شي واحد مرحبا به، قول له ديك الساعة مرحبا به والف مرحبا. هذا ما كان المتابعين. امين. حنان دريويش الله يعمرها دار. الصراحة المتابعين راها معنا، كنعتبروها بنتنا واختنا وكل شيء فيها. وهذا ما كان المتابعين، نخليكم معنا حتى توجد العشيوه ديال حسن وغنشطب هادشي اللي دار هنايا. معليش، غير صبروا، انا فديت. المهم ونجمعوا الدنيا مع يلا درنا كاسكرو، نغسلوا شوية المعانات ورجعوا معكم صافي، ان بقاو شاء معنا الله. المتابعين الحسن بعد حين سوف نعود ان شاء الله. بقوا معنا في الطاقة الايجابية. متابعينا الاوفياء ان شاء الله. المتابعين الاوفياء، شوف الموديل ديال السي حسن. شوف صاحبي. بس واحد ما يقربها. واش انا شفت السويله حسن؟ غنجيبكم دلاح، غنجيبكم دلاح ونسيتو من عند خويا سعيد. عرفتي مش نشم ريحه الفول حسن. تعبرناها وقديناها وسمحنا فيها انا وسفيان الفقيه. خدنا عليك والله. طلع الكاميرا. هذا الدلاح الكيلو دابا حسن؟ 80 ريال، 4 دراهم، 7 ريال، 60 ريال، خير موجود. دابا الدلاح اش وقع له الحسن؟ الدلاح كان تيتصدر. كانت تشدو بحال دابا ديك الشركة ديال كوباك بحال اكادير، كان تيمشي تيتصدر. موريتانيا. ولكن هذا ما تصدرش دابا. إيه، ولا غيتبرع المغاربه. عرفتي الدرويش غياكل السويله فابور وياكل الدلاح فابور. الحمد لله. كبي رشيد اخوينا هذيك على سمعت ما شنو قال لك؟ شنو الناس؟ المشاهدين. بابا قرحنا بالدواس. قرانا. قال لك قتلتهم جلبانه. وشوفوا المتابعين، الناس تيتشكاو من جلبانه والفول. زين واش الجلبانه ها؟ والفول زين اخويا. ربي ما خويا باش عجبوا المتابعين. الجلبانه والفول، شكون عطاك الجلبانه والفول؟ خصك تاكل. وقول لهم اخويا انت، قال لك ما قال لك جلبانه والفول. لا لا، كول كول. انا ما خدام فيها صاحبي. كول ما نيشان فعندنا خويا الجلبان. راني ما درتش هذا الصفر، قال لي الطبيب حاول تبعد منه، راني بعدت منه. الزعفران. انا ما كنديروش، كندير غير الخرقوم. ايوا، راني ميك عليه هاد الايامات. ايوا. الخبز ب 14 خبز غنحسبها عليك. احنا عليك. والله العظيم اللي غيجيو موالين. صافي، فطروا به الصباح، صافي غادي دير هذا هو. دير غير في ميكا وكذا. اييه، عطيت لسفيان. جوج ربعات. عطيت لسفيان. حسن في داك ال air fryer. تيجي واعر. والله الا بحال طيبتي. غتبرد الجميله. ما غتبان. ديما خصها تكرا سخونه. انتم هاد الحمات ديال حسن. حين مزيان، شنو نص كيلو شي حسن؟ جبت 1000 ريال اللحم. نص كيلو قروص. بارك هذاك الشيء غنبني حنا عندنا الغاية بالفول وجلبانه ساعة جبانه ما درتش. غدا الجمعة خصنا الناس شي طعيمه. غدا غنديروا الخدامة الطعام ان شاء الله رب العالمين. صافي، غدا نمشي نقطع. حتى غيكون احسن. غادي نوصل سعيد عندهم مريضه، غادي نديها حتى المركب وغادي نرجع. شكون سعيد؟ سعيد الخضار طلبني وحزرني وهذاك الشيء ودرت معاه. بتي معاهم نتوما غيبقوا الفاس. غنديرهم ان شاء الله رب العالمين نوصلوا تما. مسكين هذا العملية على العين. العين الجوجه دابا دات العين الاولى. يا ربي السلام. ايوا، نطلبوا الله السلامه. راه كيدير داك الشيء. هو ما تقولياش خايبه، ما نقبلهاش منك يا رشيده. صافي، دويزه بصحتكم. دويزه ديال مريقه على قد الحال. اش على قد الحال؟ الله يهديك، هادشي كله على قد الحال. لا، ماشي زعما قد قد، ماشي زعما. لا، ما تضربي ديك الفويلات وكذا تتباتي ناضيه. سير غدا سير رشيده سير. بارك الله بارك الله. المهم انا غنمشي نشد بلاصتي ديال خاصنا نقول لكم في هذه الاثناء. انا غنجيب اخويا حتى شرطه درتها. الى اللقاء، الى فيديو اخر. والله اللي ماكله الجميله، شوف الجميلة ما تلقاش فيها المرخه. لا، كاين الماء. هذه هي ما كاينش تعجبني انا. كاين المرقه الماء. ما عنديش معاها. كاين الماء هنا يا خويا صح. علمونا ديك كوالا اخويا، الله يعلمونا. راجع حصة جيبي سميتها واش. تما كلها هنا. نجلسوا قبل هي. اجي غير هنا. الله احسن. دابا انس عند ايه ايه انس قول شنو قلتي دابا الايه؟ فاش تكبري انا غادي يقهروك بالدواس. اجا قال لها ايه عرفتي الناس كبيرة يقهروك بالدواس. يلا bye bye عليكم اخوات، الله يحفظكم. مساكن الماكلة في المدرسة على داكشي كيقولوا هكا. يلا مع السلامه، شكرا سي حسن، تبارك الله عليكم. وحليمه الله يعطيكم الخير. حسن. ايوا سيدي نتجمعوا دابا الناس. بغيت ندوق المرقه ديالي المسامي، ما تقوليش زربتي، انا بغيت غير ندوق. بسم الله. الله يعطيك الصحة. ناضيه. الله ينور. يا سيدي صح يا حاجي.